قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. ورجعت لكم فيديو جديد وروتين جديد، ان شاء الله ينال اعجابكم. طبعا اليوم حبيت اخذكم وياي جولة بالسوق، جولة سريعة، ان شاء الله تقضون وقت حلو وتستمتعون. طبعا بنات حبيت اصوركم المكان اللي اشتري منه الطرشي. طبعا شوف النظافة، شوف اشكال الوان، شي يعجبكم انواع الطرشي موجود عنده. طبعا الله يزيده ويبارك فيه يا ربي. وهنا مثل ما تشوفون باع الزيتون اللي يجنن. أنا حبايب قلبي طبعا رجعت من السوق، فحبيت أشارككم طبعا الروتيني الكامل، فقلت خلي أحضر غدا وياهم. طبعا رحنا اشترينا الأشياء النقوصات بالبيت وجبنا سمك هماتين، قلت بما انه دوام ظهري خلي اسوي على غدا بين ما يجون الجهال. طبعا بنات انا اعتذر عن صوتي، ترى صوت شوي انفلونزا. فهنا أنا حبيت أشارككم هذا الروتين، وإذا حبيتوا هذا الفيديو حبايب قلبي أكيد ما راح تنسوني بال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس على مود يوصلكم كل شيء جديد. فهنا بنات أنا الصراحة أنا أحب دوام الظهري لأنه أخلص شغلاتي، بما أنه البنات في الدوام، يعني مثلا سوق أو تعليم سياقة، مثلا أروح أنا وزنوبة، يعني هيك أشياء أخلصهن بما أنه البنات بالدوام، يعني أخلص نص شغلاتي تقريبا. منو مثلي؟ فهنا بنات غسلت السمكة كله زين، واكيد راح ندلعها ونخلي لها نملحها تمليحة زينة، واخلي لها بس الخل والملح وشوية زيت واخليها بالفرن، ومن تستوي اخلي الصلصة فوقها. واكيد راح تتابعون الفيديو للنهاية وراح تشوفون النتيجة النهاية حبايب قلبي. بنات بعد ما املحها اتركها تقريبا ربع ساعة، بعدين ارجع عليها اخلي لها الخل، اخلي لها الزيت، وبعدين اخليها بالفرن مدة 45 دقيقة. ورا ما تستوي عندي اشغل الفرن الفوق واخلي الصلصة، هي صلصة مكونة من دبس الرمان وليمون وزيت هماتين وشوية معجون، واكيد حبايب قلبي بعدين تشوفون شكلها النهائي. ويسهمكم مليون عافية حبايب قلبي. هنا حبايب قلبي بما انه خليت السمكة بالفرن ونقعت التمن اني قبل يمكن نص ساعة، فقلت خلي اسوي وياكم تمن احمر، واكيد كلكم تعرفون تسوون تمن احمر، بس حبيت اشارككم هذا الروتين اليومي. فهنا أنا بنات حمست البصل والفلفل دارة، ومثل ما تشوفون اشقر عندي البصل وادير له معجون. بنات انا اكثر معجون الصراحة بالتمن عمود يصير لونه كلش حلو، ومية كلش اخليه قليل على مود لا يعجن عندي التمن. واكيد راح تشوفون الفيديو للنهاية، واكيد راح تدوسوا لي like حبايب قلبي، وان شاء الله تقضون وقت حلو تستمتعون وياي اكيد حبايب قلبي. بنات الطرشي عندي استوى مثل ما تشوفون، وصار شكله وطعمه يخبل. قلبي بما انه خلصنا الغداء وقلت خل اخذكن وياي جولة كلش حلوة وتقضن وقت حلو وياي تستمتعون وياي. وهنا بنات رحنا للعمرية نخلص شغلات البنات النواقص اللي عندهم الملابس الشتائية، فاكيد حبيت اخذكم وياي بجولة، وان شاء الله تقضون وقت حلو وياي وتستمتعون. طبعا بنات العامرية بيها مجمعات كلش حلوة ومولات كلش حلوة ومحلات هماتين كلش حلوة واسعارها هماتين مناسبة، فراح اخذكم وياي جولة بيها وان شاء الله تستمتعون وتقضون وقت حلو. بس اريد منكم لايكات وتشتركوا بالقناة اللي ما مشترك حبايب قلبي، وخليكم من نهاية الفيديو. طبعا ما اشتريت للجهال من العامرية، البضاعة شفتها صراحة مو كلش، بس النسائية والرجال لا كلش حلوة البضاعة مالتهم وخامتهم كلش حلوة، فاشترينا شي نواقص الي ابو زنوبة. والجهال طبعا الصراحة ما اشتريت لهم من العامرية، اشتريت لهم اياه من البياع. طبعا البياع همتين بيه اشياء كلش حلوة مال الاطفال والاسعار كلش مناسبة، واكيد خليكم من نهاية الفيديو راح تشوفون البضاعة اللي اشتريتها. وهنا مثل ما تشوفون حبايبي ابو زنوبة اشترى كم قطعة حبيت اشارككم اياها. طبعا البديات الرجالية كلش حلوة وخامتها كلش حلوة. حبايب قلبي اكيد شفتوا الجولة ويانا، اخذتكم جولة ان شاء الله استمتعتوا. ولازم اني كل شتاء اشتري شيء يعني للجهال، طبعا انا عندي بس لازم اشتري شيء بما انه موسم جديد، فحبيت اشوفكم. طبعا بنات اشتريت اشياء كلش حلوة. طبعا اشتريت هذا الموديل للتوم عندي، هسه اشوفكم اياه. طبعا انا رحت العامرية الصراحة ما لقيت شيء للجهال، اشترى بس ابو زينب وانا اخذت لي كم قطعة. وهنا حبايبي طبعا اشتريت للتوم شيء يعني يتشابه، اخذت هاي القطعة. طبعا بنات اسعارها كلش مناسبة وحلوة. وهاي البيجامة مالتها قديفة حرير كلش حلوة. هذا للتوم نفس اللون طبعا، هذا واحدة رقم 7 وهاي الثانية رقم 8 مثل ما تشوفون. وهنا حبايب قلبي مثل ما تشوفون هاي عندي بيجامة هذا اللون، اخذتها مرتين. طبعا هذا اللون اول مرة اجربها عليهم، كله لو وردي لو مثلا اصفر هيك اشياء، بس هذا حبيت هذا اللون. وطبعا هذا اللون هماتين كلش عجبني. طبعا هذا الزنوبة وهذا هماتين بيجامة مالته. طبعا بنات الخامة تجنن خفيفة. طبعا هاي القطعة الواحدة ب8. وهاي هماتين، هاي مال الاخضر وهذا اللون هماتين ويا هذا اللون. شوف بنات قد حلوات، بضاعة تجنن الصراحة. اشتريت وجبة وقلت ان شاء الله فد اسبوع هيك هماتين وجبة ثانية. وهاي طبعا بما انه الدنيا بدها تبرد عندنا فلازم الصباح يلبسون بلوزات ابو الركبة. طبعا انا ما اشتري بلوز ابو الركبة ركبة كاملة مثل ما تشوفون حبايبي. وهذا هماتين بلوز، كثر بلوزات. بعد شو اخذت؟ وهنا بنات اشتريت لهم هاي هماتين ويا الملابس كلش حلوة. هاي طبعا سعرها ب1000 دينار. واشتريت طبعا هاي جواريب وردية، وهاي وحدة ثانية مثل ما تشوفوها. طبعا الصراحة كلش رخيص السوق، يعني البضاعة كلش رخيصة. شوف هاي اللي تجنن ال cute تجنن حبايب قلبي. طبعا سبحتهم وخلصت كل شغلي وبقيت دا اراجع لهم، لان ان شاء الله باكر دوامنا صباحي، وزنوبة عندها امتحان رياضيات والتوم عندهم امتحان املاء. واذا حبيتوا هذا الفيديو لا تنسون ال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس، ومع الف سلامة. bye bye. bye bye.